back and relax. First class. لويس، وعدنا المسافرين معنا والمستمعين بلقاء مميز ضمن VIP Lounge اليوم على متن فيرست كلاس. معنا محمود ورمزي، رح خبركن عنهم. محمود هو مهندس وعم يتابع أيضا دروس ماستر بالهندسة، ورمزي أخصائي بالتغذية. عايشين اثنيناتهم بكندا واثنيناتهم من تونس. قرروا هيك انه يتركوا كل شيء عم يعملوه حاليا ويصيروا مغامرين. من اجل شو؟ من اجل صورة بلدهم. بدي رحب فيكم رمزي ومحمود. اهلا وسهلا فيكم باستديوهات اهلا وسهلا بك. اهلا وسهلا. هلا. جولة قررتوا تعملوها على 55 مدينة من الولايات المتحدة بالبر على متن بيت متنقل او كارافان. هالرحلة رح تدوم شهرين، والهدف هو التوعية وتحديدا التعريف عن الثقافة التونسية وتشجيع الشعوب الأمريكية على زيارة تونس. يعني ما بعرف قديش مهمة هالشي وقديش تونس بدها تكون فخورة فيكم. يعني أنا برأيي رح تكون سفارة تونسية متنقلة. ايه حلوة هي. سعادة السفير شو بتحب؟ سعادة السفير رمزي وسعادة السفير محمود، خبرونا قبل ما نحكي عن تفاصيل المغامرة اللي رح تقوموا فيها. انتوا اثنين قررتوا سوا تتشاركوا هالرحلة. من ايمتى بتعرفوا بعض؟ هل في صداقة بتجمعكم؟ وين تعرفتوا لحتى وصلتوا انه تسافروا سوا؟ هو احنا ماشيين نقابلوا سعادة سفير تونس في اوتاوا جست بعد الميسيون هذه. دونك احنا مازلنا ماناش سفراء من نوع اخر. فخريين. نعم. نحن تعرفنا انا ومحمود توا عندنا 15 سنة. نعم. دونك في عام 2000 اكزاكتومون. دونك ça fait 14 ans. 14 سنة. سور لي بون دو ليكول في المدرسة تعرفنا على بعضنا بتونس. نعم. وقعدنا عايشين في تونس، وبار لا سويت انا تنقلت باش نعيش في كندا. نعم. في 2010. وبعد محمود خلطت عليا بار لا سويت وعشنا لهنا في كندا. وديما الناس تسالونا يقولوا لنا منين جايين. دونك كي نقولوا لهم جايين من تونس، كثير من الناس ما يعرفوش تونس. كثير من الناس سورتو انا عشت بيريود في نوفو برونزويك. نوفو برونزويك تقول لهم تونس ما بيعرفوا وين على الخريطة. يعني. ما بيعرفوا ليه الخريطة، لا يعرفوا اللي هي بلاد، لا يعرفوا اسم سيارة، اسم شوكولاتة، اسم يعني اوكين ايدي. قديش بتكون صعبة الواحد لما بينحط بهيك موقف يسألوه انت من وين وهو بيقول لهم من تونس مثلا او باسم بلده وبيكون فخور ببلده، بيطلع اللي قدامه ما عنده اي فكرة عن البلد، او بحس الواحد انه في عليه دور ومسؤولية بتعريف الناس بحضارة وثقافة. نحن حسينا نغيروا على بلادنا. يعني كي نسمعوا حاجة هكا تغير وتقول كمان تونس يعني 3000 سنة حضارة، وتونس يعني العالم الكل يعني فخور بها اترافير الريفوليوشن اللي صارت فيها. دونك كيف ما بنعرف تونس. لهالسبب قرروا بهالرحلة، يعني تخططوا لهالرحلة على متن كارافان. أول شيء الكارافان اشتريتوها عندكم إياها هلا؟ استأجرتوها شو؟ ما شريناهاش خاطر ساكوت تري شير الثمن نتاعها، لكن باش نستأجروها لمدة شهرين اللي باش نستعملوها فيهم. و elle va être يعني personnalisée de telle façon elle va refléter يعني باش توري اللي احنا رانا هوني بور الهدف هذايا، باش نعرفوا بتونس وباش نوريو تونس فين موجودة، تونس شنية لغتها، تونس شنية تقاليدنا، شنية التقدم اللي وصلت له زادة. خاطر حتى هوني في كيبيك عندي عام ونص هوني وفما عباد مازالت تتصور لي احنا ما عندناش سيارات، ما عندناش يعني تكنولوجيا، بعيدين عن الحضارة. ايه اكزاكتومون. نتنقلوا افيك دي جمال و يعني ça nous a vraiment touché. وقررنا قلنا مش نقعدوا نعرفوا بتونس جست في العباد اللي تشتغل معانا ولا اللي تقرأ معانا في اليونيفرسيتي. قلنا يلزمنا انتوش برشا عباد او ميم طون في وقت قصير. وهذاك منين جات الفكره؟ من مين اول واحد طرح الفكره؟ رمزي ولا محمود؟ مين طلع؟ هلا بدك تخلف بيناتهم. مين بده يخلف بيناتنا؟ ها باش نحكي لكم الحكايه. نحن نهار في مونكتون في دار صديق. نعم. ونو اون ادور لو فواياج، نحبوا الفواياج والسفر.
دونك قعدنا نشوفوا على الانترنت ونشوفوا في ناس اللي يعملوا دي رود تريب. on a toujours rêvé باللي رود تريب هذا. بي قلنا كي شفنا يعني العباد كيفاش ما تعرفش تونس وكل، وسورتو في امريكا مشينا لنيويورك ومشينا لكلكو فيل في امريكا، ولابا يعني كي تقول لهم تونس الوغ لا هونيك ما خصهم. نعم اوكين ايدي. يعني كي تقول لهم جايه في الافريك يقولوا لك شبيك ماكش نوار، بوكو تي با نوار. يعني عندهم يعني شو بيقولوا هولي صور مسبقه او افكار مسبقه عن كل شيء يمكن بافريقيا المفروض يكون اسود. نيويورك فما ناس كي نقول لهم افريك ما يعرفوش اللي l'Afrique c'est un continent اللي هي قاره يعني. تخيلوا افريك c'est un pays. نعم. donc c'est ça الفكره جات فريمون ما نعرفوش شكون جاب الفكره معنا حتى في جات مع بعضنا. جات كانت هيك وليده اللحظه وانتم مجتمعين. نعم اكزاكتومون. قررتوا مسار الرحله، خططتوه، رسمتوه، عرفتوا هلا من هلا كم ولايه وكم مدينه رح تزوروا صح؟ سي عندنا توا اكثر من شهرين نعملوا في ايتود دو بروجي كامله. دونك شوفنا عملنا ايتينيرير كامل على الخريطه. دونك نخرجوا من مونريال نتعداو ببوسطن نهبطوا الكوت است الكل حتى الميامي، بعد نشقوا لو سود des États-Unis jusqu'à San Diego en passant par Texas, Colorado tout ça. رح تشوفوا يعني اشي حلو. ايه يعني 25 ولايه تقريبا 50 مدينه. هالوجهات يعني انتم محددين امكنه معينه تزوروها هونيك تتعرفوا فيها على الناس تروحوا صوبهم؟ في حدا بانتظاركم بهالمدن ولا هيك رايحين؟ هما برشا توانسة بانتظارنا اللي هما ديجا مقيمين في أمريكا وكل واحد في أنا مدينة يقيم. و en même temps يعني فكرنا في les médias américains sur place وفكرنا في même pourquoi pas des organisations locales يعني soit جمعيات culturelles et tout ça. ويعني الشوا متاع المدن هذوما كان الهدف الأولاني هو كوننا نوصلوا صوتنا واللي نحبوا نقولوه للماكسيموم تاع العباد والامريكان. دونك ذاك علاش شفنا لي فيل اللي فيهم اكثر بوبولاسيون واللي فيهم اكثر عباد واللي في on va être dans les places publiques où il y a le plus de gens dans des universités pour toucher aussi différentes catégories sociales. مش كان العباد اللي في الشارع ولا كان العباد اللي في اليونيفرسيتي. يعني واحدة من الشغلات كيف الواحد لما بيلتقي مع ناس من بلاد تانية بيتعرف عليهم، حتى نحن يعني بلاد عربية ولكن هلأ تعرفت على كلمة العباد يعني الناس. العباد. نعم. اليوم شو أخدين معكم برحلتكم؟ هل رح يكون في معكم صور عن تونس؟ هل رح يكون في معكم منتجات معينة، فلايرز توزعوهم تفرجوا للناس انه ولا بس هيك بس رح تعتمدوا انكم تخبروهم بالكلمه؟ احنا خممنا في برشا افكار كيفاش جوستومون باش نعرفوا بتونس والوقت ياسر ضيق. دونك يلزمنا حاجه de précis, efficace et en même temps c'est pas quelque chose d'organisé ou de difficile à mettre en place. ذاك علاش عندنا برشا افكار منهم نجموا نحكيو على خممنا باش نحتفلوا كأنه عيد ميلاد 3000 سنه حضاره متاع تونس مع عباد في الشارع في امريكا بارتو يعني في لي فيل باش نمشي لهم. خممنا زاد عندنا بليزيور اكسيون يعني قلنا في كل فيل باش نعملوا بليزيور اكسيون. دونك اكسيون 1 2 3 4. دونك منهم اكسيون on va distribuer باش نفرقوا des trousses de bienvenue en Tunisie. حلو. Welcome to Tunisia. دونك التروس هذه باش يكون فيها دي رابي نتاع دي اوتيل في تونس، باش يكون فيها دي رابي نتاع دي اكتيفيتي توريستيك في تونس، خصومات يعني خاصه بفنادق بتونس على متن رحلات يمكن يعني التشجيع على السياحه كمان. اكزاكتومون. نحبوا نسهلوا السفر نتاع الامريكي لتونس. باغ اكزومبل نحن توا قاعدين اون كومبوز une base de données de tous les Tunisiens qui peuvent accueillir des Américains chez eux gratuitement. Hello. Donc un Américain, il va ouvrir la trousse باش يحل التروس هذه باش يلقى فيها لي ميل ولا نيميرو التليفون والاسامي نتاع الناس اللي تنجم تسكنوا
بتونس ببلاش تستضيفوا. تستضيفوا ببلاش. وهذا الشيء بيحبوه يعني سكان امريكا عاده الشماليه يعني ما عندهم مشكله بيروحوا طريقه اخرى للسفر. au lieu d'aller dans un hôtel par exemple aller chez quelqu'un تتعرف اكثر على الفيل وتتعرف اكثر على البيي وتتعرف على التقاليد وتعيش معاهم وتاكل معاهم donc c'est nettement plus intéressant. oui. وبرشا امريكان تعجبهم اكثر طريقه السفر هذيا ومعمول بها برشا في الامريك دو نور en général. مزبوط. خممنا ميم في حاجات تكنولوجيك parce que on est dans une époque très technologique, très mobile, très donc جاتنا فكره زاده باش يكون فما une plateforme streaming direct ما بين تونس وامريكا de telle façon يوغا عباد في تونس في الشارع اللي باش يشوفوا اللي احنا قاعدين نشوفوا فيه en direct. سكايب مثلا معاهم او سكايب bon la technologie on va voir on est en train de l'étudier mais de telle façon ils vont se voir en même temps, ils vont interagir en même temps باش يبعثوا مساجات استقبال و accueil en même temps en direct donc il y a pas plus proche et plus direct que ça. يعني رح تستغلوا السوشيال ميديا كمان لحتى مش بس انتوا اثنين عم بتسافروا رح تخلوا كتار من الناس يسافروا معكم. يمكن بكل مرحله في صوره وفي فيديو وفي تويت نحن on va essayer باش نعملوا le maximum de vidéo buzz. donc يعني نشوفوا ساعات على الفيسبوك une vidéo elle voyage à travers le monde entier يعني ما فهمش les limites la femme à les frontières la شيء. donc nous on va jouer sur ça. donc باش نعملوا le maximum de vidéo buzz, des montages, des time lapse tout ça واللي باش يشوفوهم les américains اللي باش يشوفوهم التوانسه ولي كنديان tout ça. donc هذاك البيت نتاعنا. والشعب التونسي هو المعني بالامر الاولاني في المغامره هذه. donc نحبوا زاد بالطرق الكل نعيشوهم معنا المغامره هذه comme s'ils étaient avec nous dans la même caravane. donc on essaye d'utiliser ça. رمزي هو اخصائي بالتغذيه، عملتوا موضوع الاكل وكيف رح بهمه اكثر شيء لويس يعرف اذا رح تاكلوا على الكرفان ولا لا. رح تعملوا شيء اكلات تونسيه تسوقوها للعباد لهم كمان على الطريق؟ رح تاكلوا انتم ولا رح تاخذوا توقفوا بمحل ريست ارياز يعني سي سور هو كوننا نستاجروا كرفان باش يكون فيها كويزين مطبخ وكل دونك باش يسهل لنا كثير حاجات. donc باش نطيبوا وحدنا donc on va cuisiner, on va faire des plats. ne vous inquiétez pas, on va manger équilibré pendant les 2 mois. ça c'est sûr. مثل ما قلت انه رح تعملوا مثل ايفنت او ايفينمون ان بلاس بوبليك مع امريكان رح تذوقوهم شيء من تونس اكل ديغوستاسيون يعني نذوقوا الامريكان باش تكون مساله حساسه شويه خاطر ما تنجمش في الشوارع الامريكانيه تبدا عندك ماكله وتذوق في الناس سي ان بو سنسيبل. بس يمكن في حدا هونيك بالمدن اللي رح تزوروها مطعم تونسي او شخص بيعمل اكل pourquoi pas faire quelque chose. هكا تولي تنجم تتعمل الحاجه كيما هكا خاطر هو الى ديجا لو ستاتيو صح et les autorisations qu'il faut. donc تعملوا الحدث حواليه. بهمني انا كمان اعرف اذا الموسيقى التونسيه رح يكون لها مكان بمشواركم على اساس نحن بننطرب وقت نسمع مطربين من تونس. شو رايكم؟ Ben c'est sûr الموسيقى تونيزيان باش تبعنا pendant les 2 mois يعني. ce qui est sûr في الاماكن الكل اللي باش نقفوا فيها باش تكون فما موسيقى تونسيه. في لي فيديو اللي باش نعملوهم اللي باش يعملوا البوز on va mettre comme musique de fond اغاني تونسيه. c'est sûr que on va aller dans ce. ولون دي زاكسيون زاد توا تفكرتها على ذكر الموسيقى خممنا حتى باش نعملوا ان فيديو وين برشا امريكان من كل المدن اللي باش نمشيو لهم ينشدوا النشيد الرسمي التونسي en anglais. حلو ترجمتوه؟ اي on a déjà trouvé la traduction. كتير منيح. قد ايه تقريبا كل نهار رح تسوقوا؟ يعني حطيتوا حساب البلان مثلا كل يوم كم ساعه سواقه ولا رح l'itinéraire c'est vraiment très bien planifié. عندنا في كل مدينه قديش بنقعدوا فيها من يوم وقديش المسافه بينها وبين المدينه اللي بعدها. وباش نعطيكم فكره يعني على 30 يوم اللي 60 يوم اللي باش نكونوا فيهم اون فواياج فما 10 ولا 11 يوم واحنا جوست
on est en train de conduire نسوقوا على الطريق يعني. والمسافة المقطوعة كنت عم تقول تحت الهواء 20,000 كيلومتر كيلومتر تقريبا. 20,000 كيلومتر تقريبا يعني كي نهبطوا الكوت ايست نشقوا للزازوني الكل نطلعوا مع الكوت ويست et on revient نرجعوا بالروت 66 très connue la route 66 donc c'est à peu près 20,000 كيلومتر. رح نتابع كل هالتفاصيل وتفاصيل الرحلة، ولكن بما أنه جينا على سيرة الموسيقى التونسية لابد أنه نسمع شيء بصوت صابر الرباعي، ومن بعد منتابع اللقاء. نظراتك يا ساتر من عيني، بسماتك ونظراتك يا ساتر من عيني. حلوة ايش محلي سكر ولا بطيافي، بسماتك ونظراتك يا ساتر من عيني، بسماتك ونظراتك يا ساتر من عيني. يا دلولة عليك النور يا أحلى من طعم التوت، يا دلولة عليك النور والضحكة تلمع ياقوت، يا دلولة عليك النور يا أحلى من طعم التوت، يا دلولة عليك النور. بنية شكون ما ثم غيرك في الكون، دليني وريني من غير حبك اش نكون، دليني وريني من غير حبك اش نكون. جيتك يا بنية شكون ما ثم غيرك في الكون، دليني وريني من غير حبك اش نكون. متابعين إذن مع رمزي ومحمود من تونس اللي قرروا يسافروا عبر كارافان عبر الولايات المتحدة ليعرفوا الكل على بلدهم تونس. كنت عم بسألكم مين بيمول هالمغامرة، قلتوا لي معنا يعني تمويل خاص، معتمدين على التشجيع. معتمدين على التشجيع، معتمدين زاد على التمويل الخاص دون سونس اللي كي بدينا المغامرة متاعنا بدينا نحكي autour de nous مع العباد. Il y a des gens qui ont déjà embarqué معنا. Il y a des gens اللي قبلوا وجاوا معنا من الأول كيما par exemple Tunivision Canada. C'est un média partenaire, notre média partenaire qui nous a aidé من أول خطوة يعني. Il y a des فما شركات كيما الجوستو فودز، c'est une société alimentaire. شركات خاصة يعني. شركات خاصة باش تعاوننا كانت معنا، وعندنا تشجيع كما قلت لك من وزارة السياحة التونسية مع الشامبر دو كوميرس تونيزو امريكان، يعني عندنا دي بارتنير. سفارة تونس في كندا. Donc il y a beaucoup de gens qui sont en train de nous aider et qui vont nous aider financièrement et techniquement. وحكينا كمان عن شيء اسمه سوسيو فينانسمون او كراود فاندينج اللي بيصير عبر الانترنت على موقع معين، يعني اللي بيحب يشجعكم ويساعدكم بيقدر يبعث يعني يرسل مبلغ معين للتشجيع ومقابل هالشيء عنده شيء بيطلع له شيء رمزي. شو هو؟ C'est ça. Donc le crowdfunding مش رمزي اللي معنا رح مش رمزي اللي معنا شيء رمزي. مش رمزي بيروح لعندهم. انا ما اقدر اطلع لكل الناس. دوماج. Donc en fait socio-financement هي طريقة جديدة pour financer n'importe quel projet, que ce soit un projet entrepreneurial, une aventure artistique ce qu'on veut. Donc socio-financement هو une plateforme internet. الناس الكل في العالم الكل ينجموا avec une carte de crédit ولا PayPal ou quoi que ce soit يبعثوا لنا يعني مبلغ معين وعندهم un contrepartie. C'est pas une plateforme de شو don. المقابل؟ الcontrepartie هو أول حاجة كون les vidéos اللي باش نعملوهم à la fin de chaque vidéo باش نعملوا فوسي
une mosaïque. Donc الموزايك هذه باش تتكون من لي فوتو دو تو لي جون صوره نتاع الناس الكل اللي عاونتنا افيك ان ميرسي. هذه اول حاجه. ثاني كونتر بارتي الناس الكل اللي باش تعاوننا باش نبعثوا لهم نوتر كارني دو بور، نوتر كارني دو فواياج، يوميات الرحله اكزاكتومون. نعم كتير منيح، يعني في صوره وفي يوميات، في كتير اشياء ناطرتكم اذا بتشجعوا محمود ورمزي برحلتهم التونسيه شخطه امريكيه. شو بدك تقول؟ انا بدي اقول لكل الاشخاص اللي هلا حبوا هالمغامره وحابين يشوفوا صور اكثر وفيديوين، الفيسبوك تعطونا اسم الصفحه. اسم صفحة الفيسبوك متاعنا هي تونيزيا ستايم US Road Trip. Donc vous mettez Tunisia Style على الفيسبوك دغري بتطلع الصفحة باج اللي تخرج. والباج هذه هي فريمون لا بروميير بلاتفورم اللي الكوميونيكاسيون متاعنا الكل باش تصير عليها، تصور ولي فيديو وكل شيء il va être sur cette page là. On a un site web qu'on est en train de créer en même temps. Donc site web هذا باش يكون زاد فيه المعلومات والعباد نجم تتبعنا في المغامرة متاعنا. Où on a parlé de streaming, donc il y aura le streaming direct aussi sur le site internet qui suit. فينا نتبعكم لايف يعني من خلال صفحة الفيسبوك تونيزيا تايم. أول ما بتكتبوا تونيزيا تايم رح يطلع عندكم US Road Trip. وبذكر بس إنه في 4000 لايك اوريدي على الصفحة، في أكتر في 2 سمان بأسبوعين 4000 لايك. واو. Notre objectif c'est 10,000 likes d'ici le 1er mai. كتير مني قبل ما تبتدوا بالرحلة ما نبلش. يعني بالإضافة للغاز اللي رح يعبوه بالكرفان بدهم 10,000 لايك لتعطيهم هالاندفاع القوي ليقوموا بهالمهمة اللي رح يقوموا فيها الشباب رمزي ومحمود. أنا بدي أطلب منكم وأنتوا برحلتكم يمكن بعد شهر من الرحلة رح نتصل فيكم مباشرة ونحاول نرجع نستفسر منكم وين رحتوا، كيف الأجواء وكيف عم بتصير. هيك الناس بيقدروا يتواصلوا كمان على الهوا مباشرة من مطرح ما أنتم موجودين. أنا بدي أتشكركم، أهلا وسهلا وبالتوفيق، الله معكم وتروحوا ترجعوا بالسلامة. شكرا بون شانس. Merci beaucoup.